سلام، مرحبا بكم معايا في نوفيل فيديو. اليوم جبت لكم وجبه بزاف سهله وخفيفه، سورتو بور لي ستوديون ولا اللي ما يكونش عنده الوقت باش يوجد فطورو ولا عشاء. تبعوا معايا لا غوسيت. الوغ هنا عندي زوج حبات بيض، زوج حبات بطاطا يكونوا ماين ولا تستعملوا حبه كبيره. قطعهم كيما راكم تشوفوا اون رونديل يكونوا رقاق شويه ماشي خشن. نجيب مقله ندهن فيها زبده، دو بريفيرونس ديروا زبده ماشي زيت، ونحط هذوك لي رونديل تاع البطاطا كاع ساير داير على هذيك المقله. بعد ما نستفهم بيان نحطهم على نار تكون هاديه، متوسطه الى هاديه باش يطيبوا بيان من جهه. وهنا عندي اون اشالوت وحبه فلفل حار ولا حلو كيما تحبوا، قطعوهم صغار، وزوج حبات بيض سولون لي كونتيتي اللي درتوهم تاع البطاطا، دونك تقدروا تستعملوا ميم حبه بيض وحده. نزيد لها ملح وفلفل الكحل وديزيرف، هنايا درت اعشاب عطريه. نحركهم بيان، نضرب بيان هذاك البيض ونزيد له تو سامبلومون لي شالوت البصل، ولا بصل تحبوا تعملوا بصل خضر، والفلفل فلفل حار ولا فلفل حلو، ولا تخلطوهم لي دو. نخلط بيان هذيك الخضره تاعي مع البيض، ونقلب نقلب هذاك تاعي البطاطا. نستعمل هنايا طبسي يكون كبير، قيس المقله باش يعاوني باش نقلبها. سينو ما تقلقوش، مم الا راح لكم الشكل عاودوا استفوهم، مم هما هكاك طيبين، عاودوا استفوهم وخلوهم يزيدوا يطيبوا من جهه. كي يطيبوا من الجهه الثانيه نفرغوا عليهم هذاك الخليط تاع البيض فلفل وبصل. نخليها طيب تاني من هذيك الجهه حتى تنشف لي بيان، ونزيد نقلبها encore une autre fois بالعقل. ما تخافوش، سي جوست سويي ان بو رابيد باش ما يسيح لكمش هذاك البيض، ولا خلوها حتى تنشف بيان من جهه هكذا تجيكم سهله، وغطوها وخلوها تزيد طيب. اي بي فوالا، سي فريمون سامبل بزاف سهله، بالخف توجد، و سي ان بو بريزونطابل، دونك تقدروا ميم تزيدوا تشبحوها من الفوق بزيتون معدنوس، وتحطوها اكومباني مع اون سالاد، مع سلطه ولا هكذا وحدها، و avec du fromage كيما تحبوا. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش ديروا abonner et j'aime pour suivre toutes mes recettes ان شاء الله. سلام.